الدوايح بالوضع السابق. تقدر ترجع له سيد؟ مستحيل اقدر ارجع بعد. خلينا نشيل ذول الجهال ويانا. وقف السيارة. ما نقدر نعوف المكان، وحتى على ابويا. ليش هو وين بابا؟ دواعش شافونا. اثنين شرطة جوال. تعرف تقاتل؟ أنا ما أعرف أنتم منو. احنا الزلم اللي قتلنا كتالة عمك. باوع منيح رح اتعلم بسرعة. ارفع ساك لي فوق وخلي عينك لي فوق دايما. فريق اصوات نشوفكم تروحون وترجعون بالمدينة، على شنو تدورون؟ شو بعد صوات؟ بالنا كلكم ميتين. شنو مهمتكم؟ هاي المنطقة كلش خطرة، الدواعش يقدرون بأي لحظة يبون طريقها فيها. مهمة كنا رايديها، مهمة أنا خططت لها. لازم نهجم عليهم وحدنا. صرنا قريبين سيد. ديروا بالكم! العراق بلا صدام وغرب ارهابيين محتاجين كل فرقه. أنا ما أعرف وين رايحين، ما أعرف شنو مهمتنا، ما أعرفك، ما أعرفكم كلكم. ليش أسمع كلامي؟ إحنا زلمة زينة.